شو رأيك نبدل بوبيتي بوبيتك؟ بس أنا بحبها كتير. بس أنا عجبني بوبيتك، مو عاجبيني بوبياتي. عندك تخت مع ال baby، عندك عرباية مع ال baby، وأنا ما عندي شغلة. بوبيتك كتير عاجبني، بس أنا بحبها كتير كتير. ممكن آخذ هاي؟ لا لا، خدي هذا الصغير ومن دون التخت. يا حبيبي. لا ما بدي. ياي ما أشكر. طعميني من تبعك، شكله زاكي. أنا بقدر أطعميك بس بطل هاي العادة. Stop. ما أنا بدي من تبعك أدوق، لا تضلك تحطي عينك على أشياء غيرك. كملي أكلك. طيب. جوجو، بما إنك ما عم بتلوني باللون الزهري، أعطيني إياه ألون فيه. عندك لون خشبي وشيني، لسه مو فاتح. أنا معي بس ثلاث ألوان، استعمليهم عشان بدل ما تخسريهم. أها. بس أنا بدي أستعمل من ألوانك. عندك ألوان باكيتين، استمتعي فيهم أحسن ما تخسريهم. وبعدين مع كل هاي الملابس زهقت منها. هذا صوفه خشن مش عاجبني. هذا لبسته مرة واحدة بكفيه. هذا لونه مش عاجبني. هذا كتير قصير. لولو، لازم تحمدي الله على النعمة اللي عندك. في ناس سنة بضل بنفس الفستان، في ناس ما عندهم فساتين أصلا، في ناس عندهم لعبة واحدة، فستان واحد، وانتي الأكل اللي بتاكليه زاكي. في ناس ما عندهم أكل زاكي، في ناس ما عندهم هاي الأشياء النعم، لأنه لازم انتي النعم بلاش يروحوا وتخسريهم ويكون عندك قناعة. يا سلام. والله كلامك صح، لازم أضلني أحكي على كل نعم الحمد لله عشان ما أخسرهم. وانتي أحلى ناس، لازم تحمدوا الله على النعمة اللي عندكم، أي نعمة عندكم أو نعمة جديدة. وباي.